الأربعاء 11/2/1437 مركز رخيص غرب محافظة المجمعة فريق طقس السير عبد الله باني مطرنا بفضل الله ورحمته. شوفوا البرد يا ناس يا رب لك الحمد. الحمد لله الحمد لله خرم الشجر يا رب لك الحمد. الحمد لله الحمد لله مطرنا بفضل الله ورحمته. الحمد لله الحمد لله مطرنا بفضل الله ورحمته. الآن الساعة 8:10 من يوم الاثنين 11/2/1437 مدرج الرويضة الثلاثة يصبا يا رب لك الحمد. الحمد لله الحمد لله. فريق طقس السير عبد الله باني. السلام عليكم صباح الخير جميعا. وهذه وظيمة الوعيرة الآن صباح يوم الثلاث. نحمد الله ونشكره. هذه متجهة إلى الجو وهذا المدرج الأعلى يصب من فوق ولله الحمد والمنة. الحمد لله مطرنا بفضل الله ورحمته. مركز رخيص الآن. هذا عاد بحر من البرد ما شاء الله. هذا اللي تزده ميلي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا أولمة شوفوا أولمة يا جماعة ما شاء الله تبارك. ما شاء الله لا اله الا الله. هذه سحابه على شعيب وشيء بالمجمعه على وسط الشعيب ما شاء الله تبارك الله. تصوير سعود العثمان. مطر غزير جدا الان. السلام عليكم. هذه شعبة سليمان بالمجمعه ان شاء الله السير لاحق الان البرد في بعض الجهه ما شاء الله تبارك الله. الرباط 22 نوفمبر. لا إله إلا الله. اللهم اجعلها أمطار خير وبركة. كمية المطر كبيرة أسأل الله أن يرحمنا برحمته. وهذا البرد 22 نوفمبر الساعة 8:15 بعد صلاة العشاء. أسأل الله أن يرحمنا برحمته. أسأل الله أن يجعلها أمطار خير وبركة.
الدائري الشمالي. ما شاء الله تبارك الله. هذا وادي كسارة. هذا وش؟ ساتر. مدينة النخيل كل شيء جميل، الغروب والشروق والهواء العليل، ضياء القمر في السماء ونجوم المساء، شمس الصباح والرياح والطريق الطويل، لون الشاطئ لون البحر أحلى في مدينة النخيل. لا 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 لا. مدينة النخيل كل شيء جميل، الغروب والشروق والهواء. السلام عليكم ورحمة الله. يا جماعة عايز حد من المسؤولين يجي ينقذني من المكان اللي أنا فيه. أنا في وسط صناعية السليم وفوق السيارة والسيارة غرقت، شوفوا يا ناس. فأنا مش عارف أنا أعمل إيه بصراحة. لا أنا عارف أرجع البيت ولا أنا عارف أروح الورشة، في أرض محايدة هنا. فيا ريت تكلمونا حد من المسؤولين يجي ينقذنا يا جماعة. شوفوا ها، أنا واقف فوق السقف بتاع السيارة، فمش عارف بصراحة أعمل إيه. انقذ اخوك ابو شنب المسكين. طبعا كل الصناعيه هنا السيارات كلها غارقه،